السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي الكرام في هذه العروض ديال نهار الجمعة ابتداء من 3 ماي. نتمنى هاد العروض تنال الاعجاب ديالكم وتلقاكم بصحة جيدة ان شاء الله. ما تنسوناش من les likes ديالكم وال partage ديالكم والتعاليق باش تشجعونا نزيدو اكثر ونجيبو عروض اكثر جديدة ان شاء الله. هنا عندنا ثلاثة الكؤوس مختلفة في ال design ديالها، كؤوس من الزجاج للاطفال كتهز 246 ml. الثمن ديالها البنات دايرة 10 دراهم، هي من شركة هيرفين. وهنا عندنا ثلاثة القنينات تاع الزجاج مختلفة ال design حتى هي، كتهز 250 سي سي، دايرة 6 دراهم البنات. هي قنينات زجاجيه وكيجيو معاهم les pailles ديالهم البنات باللون اللي في الغلاقه. وهنا البنات عندنا هاد القنينه حتى هي من الزجاج، دايرة 18 درهم من شركة هيرفين. جابوها في جوج الوان، هاد الخضر وهاد l'orange، كتهز ايترو 54. وهنا البنات عندنا هاد الترموس من افوس، كيهز 500 مليلتر ودايره 1155 درهم بهاد الغطاء ديالو السوداء. هنا عندنا جره زجاجيه اللي كتحط على الشكل اللي بغيتي كما كتلاحظوا في الصورة، كتهز 1550 سي سي من شركة باساباسي، دايرة 22 درهم 440 ريال البنات. كتصلح للسكر، السنيده، اتاي، قهوة، اي حاجة بغيتيها تحتفظي عليها، وكتعطي هذا الديكور زوين هكا في الكوزينة. وعندنا ايضا هاد الجرة او bocal ديال الزجاج والغطاء خشبي من شركة هوم اديكت، كيهز 635 سي سي وكيدير البنات 20 درهم. وجابوها في هذا الحجم البنات الكبير، حتى هي بالغطاء خشبي اللي كتهز 1600 سي سي ودايره 30 درهم البنات، 600 ريال. يصلحوا هكا القطاني او المكسرات. وجابوا لنا البنات هاد المقيله بهذا التصميم هذا، يديها من المعدن وفيها 40 سنتيم، ممكن تدخليها الفران او ديريها حتى فوق البوطه. دايرة في الثمن ديالها 140 درهم، 2800 ريال. وعندنا هاد العلبة ديال المناديل ديال كلينكس، بجوج اشكال، هي علبة زجاجيه كتبان بحال الكريستال، جابوها في هاد اللون ال gris، وجابوها كما قلت لكم بجوج اشكال بالثمن ديال 60 درهم، 1200 ريال البنات. وعندنا البنات هاد ال pack هذا اللي متكون من صحنين للتقديم، وعندهم السيبوره ديالهم ذهبية. هاد الصغير هذا فيه 25 سنتيم والكبير فيه 30 سنتيم. جاو بهذا الشكل هذا الجميل. اللي جربتهم البنات تعطينا الراي ديالها فيهم في التعليق. الثمن ديالهم 160 درهم، 3200. البنات عندنا مجموعة من الصحون حتى هي من الزاج من اكيكا بالجوانب الذهبية، الصغير فيهم داير 12 درهم، 240 ريال، فيه 15 سنتيمتر في العرض ديالو. وعندنا الصحن الثاني داير 18 درهم، 360 ريال، في العرض ديالو 21 سنتيمتر. وعندنا الصحن الثالث فيه 29 سنتيم، داير 30 درهم البنات، 600 ريال. ومعنا البنات هاد الزربيه ديال ال couloir اللي جابوها لنا بجوج الوان، هاد ال beige وال gris، اللي فيها في العرض ديالها 80 سنتيم على 300 سنتيم، يعني 3 متر البنات على 80. جابوها في هاد ال design هذا بجوج الوان كما قلت لكم، البيج وهذا ال gris هذا اللي كتلاحظوا في الصورة، ب230 درهم، اي 4600 ريال. واللي جربتها البنات شارك معنا الراي ديالها في التعاليق. باش كاع المتتبعات ديالنا يستافدوا، وشكرا لكم. ومعنا البنات اخر عرض من بين هاد العروض هذه اللي هو عبارة عن خلاط كهربائي من دوتشمان inox، اللي الكاس ديالو من الزجاج وكترافقوا ديك الطحانه الكهربائية بثمن 230 درهم، اي 4600 ريال، 1000 واط، وكيهز البنات يترو ونص. نتمنى اللي جرباتو تشارك معنا الراي ديالها فيه باش كاع المتتبعين ديالنا يستافدوا. وما تنسونيش البنات من les likes ديالكم اللي غادي يرفع لينا الفيديو باش يتشاف اكثر، والتعليق ديالكم و les likes وال partage. شكرا لكم على المتابعة ديالكم، بسلامه عليكم.